مرحبا، أنا جورج أبو غزالي، co-founder وال marketing director لشركة بالدوزر. هذا الإعلان ممول ويخص جميع الشركات والأفراد اللي بتبيع أونلاين أو حابة تفوت بهذا المجال المربح. من خلال هذا الفيديو أنا راح أخليكم تنضموا لعائلتنا. أول شيء راح أكشف لكم عن أهم 3 أسرار حتى تكملوا أو تخوضوا هاي التجربة المربحة، وأهمها السر الثالث للي بتابعني للآخر. السر الأول واللي بركز عليه كثير ويعتبر من أهم مقومات بناء علاقة تجارية مع زبون ما في بينك وبينه أي لقاء مباشر، الشفافية. وبعيد وبأكد إنه الشفافية والمصداقية هي ما يفتقر له قطاع ال e-commerce، والدليل إنه في بداية حديثي حكيت لكم إنه هذا الإعلان ممول وراح تنضموا إلنا، ومع هيك لسه عم تحضرني. بس ليش؟ لأني كنت واضح معكم من البداية وصادق لماهية الإعلان. السر الثاني، التوجه العالمي في عام 2021 بلش يأخذ منحى جديد ومتطور من نظام ال drop shipping من خلال ما يسمى بعلم ال funnel page. شو يعني funnel page؟ ال funnel page هي صفحة أحادية خاصة إلك بتعرض فيها جميع منتجاتك وإعلاناتك أو فيديوهات ترويجية بتصميم مرتبط بال image اللي أنت بتختاره. ليش أغلبكم ما عمره سمع بال funnel page؟ وليش حابين نحكي لكم عن هذا السر تحديداً؟ لأنه بالدوزر بيدرس وبيتابع قطاع التجارة الإلكترونية عالمياً، واللي كانت نشأته في الولايات المتحدة الأمريكية، ومع تطورها من إعلان ممول إلى website صار هذا الشيء تكلفته عالية من خلال الدفع لشركات البرمجة مبالغ تتراوح من 1500 ل 3000 دولار غير مصاريف الدعم الفني. اليوم بنحكي لكم إنه هذا الحكي صار غير مجدي وإله حل وتكلفته 0 شيكل. بس كيف؟ ما عليك إلا تنضم إلى عائلة بالدوزر. وأخيراً وليس آخراً، والسر اللي حكيت لكم استنوه من الأول، واللي أنا بعتبره هدية مني لكل اللي كملوا الفيديو معي وكانوا واثقين بحكي. من اليوم وطالع تكلفة زبونك لتوصيل طلبيته مش 20 شيكل ولا حتى 15 شيكل ولا حتى 10 شيكل، هي فقط اليوم 5 شيكل. اليوم من جنين للخليل صرنا قادرين نوصل الطلبات بس ب5 شيكل، ومش عرض أسبوعي ولا حتى عرض شهري. هاي سياسة عائلتنا. ومش بس هيك، التوصيل للقدس صار 18 شيكل، أقل من ما أنت حاليا بتوصل للضفة الغربية. أصدقائي، هاي ال3 أسرار مبنية على دراسة مش توقعات، من خلال مصداقيتك وصفحتك الخاصة، بالإضافة لميزة التوصيل الرمزية. عائلتنا فتحت لك سوق جديد، سوق بيسمح لك تزيد مبيعاتك وتكبر حصتك السوقية اللي عم بتضيع منك. ما تتردد، خد القرار الصح واضغط على ال link، وصبايا وشباب بالدوزر راح يتواصلوا معك.